السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين على خير وبخير وفي صحة جيده. اليوم فيديو جديد. اليوم كيكون عندنا السوق، اليوم الجمعة كيكون عندنا السوق. ايوا هذا الفيديو ما مكتبلوش كاع يتمونطا نهائيا. المهم ما علينا، نهار السوق مشينا للسوق. لاله اختي مولاتي، احنا غاديين في الطريق، كان زعما باقي الصيف. هذا الفيديو واحد الشهر يمكن او شهر ونص باش صورته. Normalement ما كان فطرت في الدار، كان نخرج ناخذ شي حاجة من البنادق. oui يا صداعات يا اختي، هادو تصوروا معاهم، هادو تمونطي معاهم. ما علينا، كنجر ولدي، ها ال bateau حتى هو دايز. ما علينا، كنجر ولدي وكناخذ حاجة من ال pâtisserie وكنمشيو هي هذيك في الطريق. فعاود ما نجلس هكا في شي بار نفطروا ولا شي حاجة ولا نفطر في الدار، كنختصر الوقت زعما صافي. ما تديوش عليا، انا لما مونطيتوش دابا، ما هضرتش دابا، ما سجلتوش دابا، ما عمرني نصور الفيديو ومعمر ليا التليفون. المهم ما علينا. هانتوما كتشوفوا كاع الحوانت اللي سدوا، وكاين اللي زعما مازالين دايرين داك ال rebaja final، باش غالبا كيسدوا كاع في خطره، فهمتيني؟ كاين liquidation، كاين liquider كلشي. ايوا وصافي. انا دخلت لهاد البلاصة، هاد ال tienda هادي. هاد الوقيته ما خديتش، كتسمعوا صوت ديال الطوموبيلات، راني في الزنقة. دخلت قصي المدرسة وجالسه كنساينهم يسدوا الباب عاد نمشي. Bueno، هادي دخلت ولكن ما شريتش. علاش؟ كنت مزروبه غادا للسوق، قلت انا نرجع. خديت له واحد التيشيرت زوين ما كانش غالي، كانوا دايرين solde، وبقيت غادي نتوما كنوريكم الطريق كي دايرة. المهم الا شفتو الناس عريانين فلحقاش السوق هذا ال playa، فهمتي؟ المهم الناس كيتبحروا كيتسوقوا عادي. ها نتوما نخليكم مع واحد هذه الطريق ديال السوق اللي كنمشي كنضرب صراحة، الله تنضرب الطريق صراحة تماره. ايوا واش غديري اخيتي؟ اكلي العيش مر ما حدش بياكلها بالساهل، لا خاصني نتخلص على هاد الطريق اللي كنضرب. المهم حيدوا السوق، ما علينا ما غاديش نبقى نضرب الطريق. و واحد الحاجة كتلفت انتباهي، عندهم داك الهرم ديالهم، كنظن عندهم ما عندهمش هرم، عندهم مربع، عندهم قد الناس الكبارين قد les bébés، فهمتوني؟ يعني ضروري ما تلقى الناس الكبار هما اللي مقابلين حفايضهم، يعني قد الناس الكبار قد الحفايض، فهمتوني؟ صافي هنايا وصلنا للسوق. فيه الحوايج وفيه الخضرة، وفيه الخضرة بزاف صراحة الله. وفيه حتى الحوايج بزاف، فيه ما عرفت واش قدامين ولا جديد، ما نعرف صراحة الله، ما كنعرفش. وصافي هانتوما تخليكم مع الناس. كتحمقني الريحة ديال هاد الدجاج للاسف. غتشوفوا هذا الخضار هذا vraiment عنده جميع الفواكه الاستوائيه والغير استوائيه عرفتي كلشي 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 عنده شي فواكه عجيبة صراحه. الله، انا كنشوف هكا برامج اسيوية وداك الشيء، كنشوفوا مثلا الناس كيمشيو للغابه وكي يقلبوا في الغابة ولا يلقاوها كياكلها، وداك الشيء كنشوفوه هنايا. بغيت نقول لكم داكشي اللي كنت نشوف زعما في البرامج الغريبه، كنشوفوا عند هاد الخضار هذا دائما كيبيع داكشي العجيب الغريب، زعما اي حاجة قلبتو عليها كتلقاوها هنايا. صافي، وهنايا كاين البلاصة ديال الخضرة كما كتشوفوا. سدوا بلا مدرسه، سمحوا لي غادي نتحرك. حاضيه مدرسه وكنشوف الفيديو. وصافي، دابا تقضيت وساليت وراجعه في الطريق. حتى انا دابا راه نرجع للدار. ايوا رجعت للدار، كنرجع مهلوكه الصراحة الله. شنو درت؟ كانت عندي هاد ال octopus في الفريغو واحد شويه، جبدته درته في المقله، ما عرفتش كنت باغا نختارع صراحة الله. المهم درته مع العطريه ديال الحوت هذاك ديال اللي كتباع، والكمون والثومه وداك التخربيق، لا ماشي التخربيق، هذوك عطريه. صافي وشحرتهم هكايا قليتهم، صافي شحرتهم هكايا تقلاو مزيان، حمرتهم. ومن بعد غادي نسلق les pâtes هنايا. اسمح لي الشريف، غادي نقطع انا هاد القطعة عجيبه، اسمح لي. شفتوا انا راه كنهضر هكا مع راسي دائما، الحمد لله. دابا بعدا كاين راه عندي واحد العذر انني كنسجل الفيديو، اما انا راه وليت كنهضر مع راسي، وبعض المرات كنخاطب راسي على انني فرد، وبعض المرات كنخاطب راسي على انني مجموعة، وبعض المرات كنخاطب انني مجموعة ديال البنات، مرة مجموعة ديال الدراري، زعما مذكر، قول الله يسر. المهم هنايا داك الشلاضه ديال les pâtes راكم عارفين، تندير ال cornichon وال surimi اللي غير صحي طبعا، وحكيت الكاشير والمايونيز والطون، وشنو اخر درت؟ صافي. المهم هذه وحده غنديرها عجيبة غريبه، كنت شفت واحد الصورة ديالها في واحد ال groupe وشهاتني زعما صراحة الله، بس نجربها ديال المصريين. هذه ريحه هذيك الثومه والحامض وزيت البلدية وشوية الكمون، ناري دغيا. صافي دوقتكم المرحلة الاخيرة، وشوية الكمون والقزبر يابس. كتقطعوا مطيشه وكديروا فوق منها داك الصوص ديال الثومه والزيت والحامض داكشي، كتقطعوا مطيشه غير عادي دواور، ما كتشحروها ما والو، خضرة حتى داك الثومه وداك الحامض خضر تيبقى هكا، تحطوها فوق منه بحال شي صلصه. اسمح لي هضرونا. المهم هذه الغدا بالزربه والغدا ديال الصهد، هادشي ما قال لي عقلي مع كان فيها الصهد، هادشي ما قال لي عقلي شنو درت. داك les pâtes هكا كتخلطتهم مع ال maïs وداكشي، ودرت داك ال octopus هو من الفوق، وهذيك الشلاضه ديال المطيشه ديال المصريين حتى هي درتها في الجناب مع الموتزاريلا، ما هي مصرية ما هي ايطالية. ما انا قلت هذه تشهيني زعما تعجبني حيت فيها الثومه وداكشي، بالحق ما عرفت ما عجبتنيش بزاف. جربوها تقدر تعجبكم مع الثومه والقزبر وداكشي، تقدر تعجبكم. ايوا صافي هنايا ملي تغدينا خرجنا، كان خاصني نمشي ناخذ داك البولصات ديال ال papier ديال l'aspirateur، هادوك ديال شنو سميتهم خناشي ديال الكاغيط اللي كيكونوا في l'aspirateur ات، هادوك الناس كتشوف فيا بديت كنهضر بوحديتي والناس كتشوف فيا، صافي اعتبروني كنهضر في الواتساب عادي، ما تبقاوش تحققوا هكا بزاف. مية. المهم هذا واحد سوبر كبير بحال نقولوا حنا بريكوما ولا بريكوما يمكن بحال هكاك، غير هي اكبر على اكبر على اكبر، او كيتيه مثلا بحال هكاك. ايوا صافي دخلنا نقلبوا على داكشي ودرت لكم واحد الدورة هنايا، لكن مع من شكون اللي خليك الدوري؟ صبروا خليني نتسخر. دخلت تسخرت وخرجت، ما عرفت مازال الناس يجيو فيا. ما يعني ما نديوهاش في الناس، ما سوقنا. دخلت سخرت وخرجت. انتما كتشوفوا شي ديال حمامات، كلشي فيه، حتى داك les fauteuils و فراشات، نوامات. كنظن بحال كتي، ماشي بحال بريكوما وقيله. ايوا صافي، ومن موراها شنو درنا؟ رجعنا للدار وقيله، رجعنا للدار كنظن. هادشي ما غيكون هاد الفيديو راه 2 سيمانات. علاش؟ كنت دخلت قصي للمدرسة وكان مرض، وما علينا، الحمد لله لاباس عليه دابا، لاباس، الله يشافي جميع وليداتي يا ربي. انا درت العشاء، درت غير شاورما شويه، هانتوما البصله مشحره ومع الفلفله ومع المايونيز. ما كيكونش عندي دانون كندير المايونيز وشوية ديال المستازه والعطريه ديال الشاورما والملحه والابزار وسكينجبير والحامض وقيله. صافي كنشحر هادشي دغيا. الدجاج، المهم الدجاج كيكون عندي من الفريغو كنقطعو، كل ما كان جامد وتقطع كيتقطع زوين. صافي هادشي اللي كاين، تنشحروها مع الثومه وقيله، كندير الثومه الا يمكن الثومه بودر. وصافي انا كيعجبني هذا سميتو الكركير، تيحمقني صراحة الله. ما عرفتش واقيلا سميتو الكركير، واحد النوع ديال الخس حتى هو زوين. وصافي هانتوما كتشوفوا انا كندير داك الطورتيه ديال حساب القصي، كندير له ديال الزرع زعما. وهاد الصلصه ماشي الصلصه سميتها مايونيز ديال طيراتني كتعرف التقبه ديال الودنيه. المهم هذيك المايونيز ديال الثوم هي normalement ماشي مايونيز، لا non مايونيز ديال الثوم واعرة. عرفتي اش ديروها مع اي bocadillo هكا، مع اي ساندويتش كتجي واعرة خطيرة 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 خطيرة. انا درتها في عاود المايونيز، فهمتوني؟ وتندير هكايا خاص انا هكا كنديرها لينا هنايا، اما قصيرة كنغمس ليه بعض المرات كنديرها له هكا ال râpé وصافي. والخس الا شفتوني كثرت الخس عرفوها ليا، الا شفتوني كثرت مطيشه عرفوها لباس. ناري على ال détail. ايوا صافي انا خاصني راجعه للدار دابا، ندوز ناخذ هذاك، ندوز ياك ولا بلاش؟ لا ندوز. الناس كيديو ولادهم لل guardería وكيرجعوا يجلسوا هكا في البار يشربوا كافي ولا شي حاجة. انا كنمشي نتسخر ونمشي للدار نجمع الروينه اللي عندي. لا اله الا الله. وصافي على سلامتكم، تسالى الفيديو. سمحوا لي ضروري كان خاصني نحطو باش نمسح انايا الفيديوهات من التليفون، نخوي التليفون، فهمتوني؟ السلام عليكم، نتمنى الفيديو يجيكم احسن من هذا.